اشتغل ايه؟ اي حاجه غير تكون مذيعه. عشان مش بصدقها بصراحه، بحس ان هي بتعمل شو اعلامي عشان خاطر تظهر، يعني ما ينفعش شخصيه مش اكتر. احنا عايزين نحرر البلد من الناس، النظام اللي هم يظبط البلد مش يبوظ البلد. انا طبيعي ما اتفرجش على ريهام سعيد خالص، ما اتفرجش عليها خالص، مش حابه الفكره بتاعتها او الحاجه بتاعتها. والاخوات الثلاثه دول يعني كله عارف ان هي افتكاسه، فما حدش بعد الحلقه دي بقى على عدد مشاهدين قل وكده، فحاسس بقى يتابعها اكتر وكده، يعني مش بحترمها. ما هي مش مذيعه، ما هي البرنامج اتوقف، تقدر تشتغل ايه بعد البرنامج اتوقف؟ ممثله طبعا. ليه؟ كانت ممثله في الاساس، يعني طلعت مرسي عاوز كرسي والكلام ده، فتشتغل ممثله. اي حاجه في الراديو بتاعت اسم مستعار، يعني ده اكتر حاجه تشتغلها. يعني الموضوع كله من اوله غلط، وعيب ان احنا نشهر بالناس، ومش هو ده دور الاعلام، ان التشهير بالناس. كان واجب على القناه نفسها انها تاخد قرارها، كان واجب على المعلنين ياخد قرارهم بوقف التعامل معاها، لان رساله الاعلام اسمى واعلى من كده بكتير، واحنا فاقدين الكلام ده بقالنا كتير قوي. بتشتغل يا فندم؟ رقاصه. بتشتغل ايه يعني؟ لا والله ظلموها. هي كده، وبعدين عايزه تخش البرلمان تعمل ايه في البرلمان؟ ترقص فيه؟ هي تشتغل طباله. يعني حاجه حلوه ليها. المشكله اصل عيب التشهير بالناس، يعني عيب التشهير بالناس.